يلا دير بالك ها، يلا اسلقها. هات زدته على ايدي ها. الله يحميك. شوف شاوي قشة. حط واحد بالشريط الفوقاني وواحد بالشريط التحتاني، مش اثنين هم نفس الشريط، بتفقع ها فياض، بتفقع. ايوه سمعتك. بسم الله، الله يحميك. فلت فلت لسه بتموت، فلت. مش عم يفلتني. شو هذا اللي عم يشرب؟ هذا كل شيء شريط دق بشريط كان طقوا ببعض، مش هيك رياض على اعتبارها خبير كهربائي؟ اغلب الظن هيك. فياض فياض فياض، شرقت شرقت المعسل. عم تسمعني يا حدة عيني؟ فياض عم تسمع عمك؟ عم يتنفس عم يتنفس، ما ماتش ما ماتش. الحمد لله. ركاض ركاض توفيق على الساحة، جيب لنا سيارة ننقله على المستوصف. هسه بدي لاقي سيارة بالساحة؟ شو في كراج سيارات يعني بالساحة عمي؟ ولك ركاض، ابن عمك بين الموت والحياة، بدك تخلق سيارة من تحت الأرض. حاضر، تهزش بدنك عمي. فياض فياض.